بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الإخوة والأخوات، حياكم الله في حلقة جديدة من هذه السلسلة. معنا اليوم خواتيم لأناس غادروا هذه الحياة الدنيا، نذكر بعض قصصهم، كيف غادروها، كيف ودعوها. والمرء إذا مات فإنه يبعث يوم القيامة على ما مات عليه، يبعث عند الله عز وجل يوم القيامة. بعضهم والعياذ بالله يبعث سكرانا، بعضهم والعياذ بالله يبعث وهو يتعاطى المخدرات أمام ربه جل وعلا، وبعضهم يبعث يغني، وبعضهم يبعث تاركا للصلاة، وبعضهم يبعث آكلا للربا، وبعضهم يبعث في حضن عاهرة، وبعضهم أعوذ بالله من سوء الخاتمة. اسمعوا إلى أبي عبد الرحمن اليماني يقول: لقيت رجلا يحتضر، فجئت عند رأسه وجلست ألقنه الشهادتين، أقول له: قل لا إله إلا الله، قل لا إله إلا الله. يقول: وكان الرجل يحرك رأسه يمينا وشمالا وهو ينظر إلي كأنه يقول لي: لا لن أقولها، لا لن أقولها. يقول: ثم زهقت نفسه وهو على هذه الحال. انظروا إلى الاستدراج، كيف استدرجه الله عز وجل. ثم ختم له بخاتمة سيئة، لأن القلب مريض مليء بالنفاق ربما، لأن القلب والعياذ بالله ليس فيه شيء من الإيمان. ماذا ينفع العبد إذا كان قبل الموت ساءت خاتمته؟ هل تنفعه قصوره أم أمواله أم تجارته؟ والله لا ينفعه شيء، كما قال الله جل وعلا: أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون. يعني الله جل وعلا يقول: لو تمتعوا سنين، لو عاشوا سنين في هذه الدنيا، ثم جاءهم العذاب عند الله عز وجل، ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون. ماذا يستفيدون من حياتهم؟ كم وكم من الناس مات والعياذ بالله في مرض لو كان يعلم أنه سيقع فيه ما فعل معصيته ولا ارتكب الفاحشة. يقول أحد الشباب يقص قصته وهو في آخر حياته، يقول: انتهيت من الثانوية وجئت بمعدل عال، فكان لي صحبة سوء أغروني بالسفر إلى بعض الدول الآسيوية، فاستأذنت من أبي، قلت له: يا أبي، أريد السفر، فإنني الآن ناجح من الثانوية ومعدلي عال، أريد أن أتمتع. فكافأني أبي بمال أغراني به، فسافرت مع أصحابي إلى دولة آسيوية. وأظن المستمعين الكرام يعلمون ما المقصود بسفره هؤلاء الشباب إلى تلك الدولة. يقول: فعلنا كل شيء. يقول: تمتعت بالفواحش، بشرب الخمور. يقول: فكنت كل فترة من الزمن أجمع المال ثم أسافر معهم. يقول: توالت السفرات، سفرة بعد أخرى، سفرة بعد أخرى. يقول: حتى وقعت في المخدرات. يقول: ثم بدأنا نسافر ونسرق المال لنواصل سفراتنا. يقول: وفي إحدى السفرات يقول: أحسست بمرض شديد، تعب وحمى وصداع وألم. يقول: فحملني أصحابي إلى المستشفى. يقول: فعولجت بأدوية وإبر، لكن المرض استمر بي. يقول: من مستشفى إلى آخر. يقول: حتى قال لي الطبيب: سوف نفحص الدم، ربما يكون دمك ملوثا أو غير ذلك. يقول: فجلست عند الطبيب أنتظر النتيجة بعد فحص الدم. يقول: جاءني الطبيب وقال لي: اجلس. قلت: نعم، ما الخبر؟ قال: سوف أخبرك، لكن أبقي الأمل، لا زال الأمل موجودا. وقلت له: يا طبيب، أخبرني ما الذي حدث؟ يقول: اكتشفنا أنك تحمل فيروس الإيدز، إنك مريض بمرض لا علاج منه الآن، وإنك سوف تموت موتا بطيئا. طبعا لم يقل الطبيب هذا، لكن هذا هو الخبر، أنك حكم عليك بالإعدام. وأي إعدام هذا؟
إعدام بعد فضيحة، إعدام بعد عار وخزي، إعدام بعد الندم، إعدام بعد العذاب والألم. يقول خررت من مكاني أغمي علي، يقول ثم حملوني مرة أخرى فأفقت فقلت للطبيب الخبر صحيح متأكدين؟ قالوا نعم. يقول ذهبت إلى مستشفى آخر ليتأكد من الخبر ولكن الخبر صحيح. يقول مرت أمام عيني كل الذكريات الماضية، ذكرياتي وأنا أتخرج من الثانوية وأنا أذهب في أول سفرة لي مع أصحابي. من أين ربما أتاني هذا المرض؟ من هذه البلاد أم تلك البلاد؟ من هذه العاهرة أم من تلك العاهرة؟ من السبب فيما حصل لي كل هذا؟ يقول كيف أخبر أهلي إذا رجعت إلى بلدي؟ يقول لم أخبرهم. مرت الأيام اشتد المرض، اكتشف الأهل ماذا بي. يقول أودعت إلى المستشفى، اعتزلني الناس جميعا، لم يقرب إلي حتى أحب الناس إلي. يقول فضحت أهلي، فضحت والدي، فضحت إخواني، تبرأوا مني، ماذا يصنعون؟ ماذا يفعلون؟ أبي ينظر إلي كل يوم وكأنه يقول لي يا بني لما صنعت هذا بنا؟ لما فعلت هذا بنا وبك يا بني؟ كأنه ينظر إلي وعيناه قد امتلأتا بالندم وبالخزي والعار. ابني هذا الذي رجوته تلك السنين منك حتى تأتي هذا اليوم فتفعل هذا بي وبأمك وأخواتك. يقول أحلم كل يوم، كنت أحلم بالزواج، أحلم بالأسرة، أحلم بالشهادات العالية، أحلم بالوظيفة، أحلم بأن أتمتع بهذه الدنيا. نعم نعم إنها شهوة ساعة، ولكن بقي الندم وبقي العذاب وبقي الألم، وسوف يبقى هذا الألم إلى أن يشاء الله. قال الشاعر تفنى اللذاذة ممن ذاق صفوتها من الحرام ويبقى الإثم والعار، تبقى عواقب سوء في مغبتها لا خير في لذة من بعدها النار. ما تستفيد يا عبد الله من فاحشة لحظة، فاحشة ساعة، ثم تعقبها ويعقبها ندم طوال العمر. قبل أيام كلمتني أخت حضرت إحدى الدروس فجاءتني بعد المحاضرة تقول يا شيخ أنا الآن التزمت وبدأت أتوجه إلى الله عز وجل، أنكب على القرآن وقيام الليل والصلاة والبكاء. قلت الحمد لله. تقول لكن تعرف ما السبب؟ قلت ما السبب؟ تقول اكتشفت أنني أحمل المرض الخبيث، مرض الإيدز. قلت يعني ممن كان هذا؟ تقول لم أفعل يعني فاحشة قط، ولكنه ربما يكون زوجي، هل أخبره أو لا أخبره؟ قلت لا بد أن تخبريه حتى ربما لا يستشري المرض، ربما لا ينام زوجك مع غيرك، ربما ينتشر لا بد أن تخبريه وواجب عليه أن يفحص. تقول يا أخي الكريم، تقول زوجي أحبه ويحبني ونعيش حياة سعيدة. تقول والله عندي طفلان صغيران، طفل عمره سنة وطفل عمره 3 سنين. تقول والطفلان هل يحملان المرض؟ تقول الحمد لله فحصتهما ولكنهما لا يحملان شيئا من المرض. تقول ماذا أفعل؟ ماذا أصنع؟ أنا الآن فقط أنتظر العذاب الأليم ثم أغادر هذه الحياة الدنيا. وهي تبكي وتحدثني من السبب في هذا كله؟ إنه الزوج الأثيم، إنه الزوج المجرم الذي كاد أن يقتل أبناءه مع زوجته. أما زوجته الآن فهي تنتظر ساعة الموت ولحظة الاحتضار. أحد الذين أصيبوا بهذا المرض يقول ويكتب رسالة تاب في آخر لحظاته وهو على فراش الموت، اعتزله الناس جميعا. والله لو حدثتكم عن مراحل الموت الذي يصاب به من أصيب بمرض الإيدز ما أطقتكم سماعها ولا مشاهدتها. يقول أحد الذين يحتضرون وفي الأيام الأخيرة من حياته يقول ينصح غيره، شاب مصاب بالإيدز، يقول احذروا المخدرات والفواحش. كان يتعاطى وأصيب بالإيدز، يقول احذروا المخدرات والفواحش فإنها الهلاك الماحق، واحذروا رفقاء السوء فإنهم جنود إبليس اللعين. ثم قال وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه فلعلكم تقرؤون كلماتي هذه وأنا رهين التراب فقد فارقت الروح الجسد وصعدت إلى بارئها.
فاللهم يا من وسعت رحمته كل شيء ارحم عبدك الضعيف المسكين. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. انظروا إلى الذين غادروا الدنيا على أي شيء غادروها وفي أي حال تركوها. يقول أحد الذين يغسلون الموتى، يعمل في المقبرة يغسل الموتى، يقول غسلت رجلا وكان لونه مصفرا، يقول فلما فرغت من التغسيل اسود وجه ذلك الرجل، بدأ يسود ويسود ويسود. يقول ونحن يعني للتو أوشكنا على الانتهاء من التغسيل، يقول حتى صار وجهه كالفحم والعياذ بالله. يقول ثم صار يخرج من عينيه دم أحمر وكأنه يبكي الدم والعياذ بالله. إنا لله وإنا إليه راجعون. يقول سألت عنه قالوا هذا الرجل لم يكن يصلي في حياته، لم يكن يصلي في حياته. يقول الشاعر أذنبت يا ربي وآذتني ذنوب ما لها من غافر إلاك يا غافر الذنب العظيم وقابلا للتوب قلب تائب ناجاك أترده وترد صادق توبتي حاشاك ترفض تائبا حاشاك أدعوك يا ربي لتغفر حوبتي وتعينني وتمدني بهداك فاقبل دعائي واستجب لرجاوتي ما خاب يوما من دعا ورجاك. إخواني أخواتي، لننظر إلى من حولنا ولنعتبر منهم، فهكذا هي الدنيا قصص وعبر. أسأل الله جل وعلا أن ينفعنا بما سمعنا حتى نلقاكم إن شاء الله في الحلقة المقبلة. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.